اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن، اللهم لك الحمد حمد الشاكرين الذاكرين التائبين المستغفرين الصائمين القائمين، اللهم لك الحمد حمدا حمدا ولك الشكر شكرا شكرا، اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد، اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك، اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا، اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا، اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ولمشايخنا ولإخواننا وأخواتنا وأصدقائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المنتظرين، اللهم اجعلنا من الصالحين، واجعلنا من المتقين، اللهم اجعلنا من أهل القرآن، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ثبت قلوبنا على طاعتك، اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ولا
ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم احفظ بلدنا، اللهم احفظ بلدنا واحفظ بلاد المسلمين. اللهم أصلحنا، اللهم أصلح شبابنا وأصلح نساءنا، اللهم أصلح جميع المسلمين والمسلمات. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، يا غفور يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت قلت وقولك الحق، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وقولك الحق، ادعوني يستجب لكم، فلا نحن دعونا فاستجب لنا يا مجيب الدعوات، يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام. اللهم رحمتك نرجو، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، أصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.